السلام عليكم خوتنا بابنا ليزالجيريان. تحياتي لكم كل افتخار خوتي. تحياتنا للقائد العظيم بوانا سعيد شنقريحة، الله يطول في عمرك ان شاء الله بوانا، والله يشدنا فيك، والله يكثر امثالك ويكثر القادات اللي كيما انت. انا بوا القايد صلاح كيما تخلف خوه موراه، يا راح القايد وجا عظيم واحد اخر. الجزائر من بكري تدفع بالاسود نتاعها، احب من احب وكره من كره. تحيا الجزائر، تحيا الجيش تاع الجزائر، واللي يحكي يبكي. احنا كلنا متحدين، احنا ما عندناش هنا اشكاليات. داروا لنا فتنه مع القبائل، هاد الزوافه خلوا القبائل ترونكيل. يا بركم ما ديروا في الفتن وتهيجوا في الفتن. يا احنا كلنا خوا، كلنا جزائريين، احنا ما نتحملوش الدل والمهانه، يا والبهتان والكذب على هاد الشعب. حنا كي خصنا رئيس درنا رئيس، لكن رانا ننتظروا فيه واش يخدم. تعايد معلم لا حبك، ما رايحين ان شاء الله باذن الله نتهاونوا اي انسان واي الرتبه المكانه نتاعه ولا العرش تاعه اللي كان فيه ما رايحش يهزنا. مادام بانا شنقريحه واقف مع البلاد، والله يطول في عمرك باك كباك. راح لي با الغالي، بقى لي با واحد اخر الغالي. ان الله كي يدي واحد يعوض واحد اخر. يا هو دار خوه، يا بانا قايد صالح مات، دار خوه شنقريحه في بلاصته. الاسود ترثها الاسود، سبع ورث سبع. ماشي كلشي قدرة بانا سعيد شنقريحه، بكل احتراماتنا ليك بانا، نحبوك، ولاد بالعباس يحبوك ويشتوك. يا ولاد بالعباس يعني فرحانين بك انك انت سكنت في بلادنا. يا تحياتي لكل العظماء نتاع بسكرة، ورانا معاك بانا، ورانا معاك بانا، ورانا مع جيش الجزائر. اي انسان يتهاون على البلاد ولا رانا ليه بالمرصاد. حراش رخاوي، يا الحراش رخاوي. انا ماذا بينا العصابه تزيد وتزيد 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 وتزيد، ما رايحاش تحبس والمنجل ما رايحش يحبس. وتحياتنا تاني للمخابرات تاع الجزائر. لكن نتاسف في حاجه اخوتي، يا نتاسف في حاجه، نتاسف لما خونت الوطن اعداء الوطن واعداء التاريخ واعداء الله واعداء الاسلام. من هم؟ هي الطائفه اللي راها تروج، يا راها تروج وراها تكذب بالافتراء، تفتري على جيش الجزائر. هو امين جزاد، محمد العربي زيتوت، حاشا اسم محمد، الياس رحماني، هذاك الخاين، هذاك جايح ديوت اكرمكم الله، صوفيا بالولمان هذيك اكرمكم الله، هذيك الدعاره خوتي، هذيك انسانه دعاره هذيك خوتي. يا تفتري على الناس وتكذب على الناس. يا صاي الكذب حبس، صاي. يا هاو انت مدوار ملتاخ مار لقيت روحك في فرنسا. صاي صاي يا ولد فرنسا، ما تكثرش علينا الحس. يا باسكو احنا رانا جايين نقتلوك تماك. لا ولا رواد، شوف انا غادي نقول لك كلمه، قسما بالله بقى الرؤى افراز نقتلك، والله نقتلك بقى الرؤى افراز. يا الجايح، يا قال لي صانعين تماك، غير كركيتاج نار نتوما تسبوا في البلاد، تهينوا في البلاد. وين قريت المريا؟ قريت في الجزائر. وين تربيت الجايح؟ تربيت في الجزائر. غلظت لك ركابي الجزائر، صرت اليوم تتكلم في البلاد مايسترو. زعما راه يفضح ولا تفضح؟ افضح لا في الاستوار تاع خالتك، افضح الاستوار تاعك، احكي لنا الحقيقه نتاعك، من انت، مع من تتعامل، هكا نقدروا نواجبوك، لا نعرفوك وطني ولا مشي وطني. وانت الكلب تاع زيتوت، يا تتلحق السعيد بانا شنقريحه، تتلحقها الزمن لا جاح. تا الرخيص تاع العملاء نتاع فرنسا، نعرة الله عليكم اليوم الدين يا زوامل. نعلبوك بيك بحركة الماك تاعك الاستئصالية، يا اللي بغات تحرق الجزائر. لكن احنا واقفين مع البلاد. عندك تغلط، تحكي تبكي، راسي يطير، والله غير راسي يطير. جاي لي انا هنا
ها قدموا عيونهم غير على الجزائر، كاين غير الجزائر، هضروا على البلدان الاخرين اسيدي. هضروا على البلدان، هضروا على فرنسا، واش راه حدث في فرنسا؟ تكلم انت عن المخابرات تاع فرنسا، تكلم ما جايح تاع امير ديازاد، تقول واش فعلت فرنسا من اجرام في الجزائر؟ شكون الشنق بانا العربي بن مهدي الله يرحم الشهداء. شكون عذب دار لا تورتير؟ شكون قاس؟ شكون اللي دار قنبله نوويه في رقان؟ هادو الصوالح هضر عليهم. هضر على الجرائم نتاع لاكوست، جوايه برطول وسعيده، هضر على الجرائم اللي داروهم الشلاب. قاعد انت تتكلم غير ساعه اخويا، قاعد تتكلم انت غير على الجزائر. هل ترى هذه البلاد فيها غير الجيش؟ قال انتم تقصفوا في الوطنيين، تقصفوا في الوطنيين، تكلموا على الوطنيين بلا فايده، ما عندكش حاجه تاع فايده، حاجه ما نفعتش بها البلاد. انتم انا نقول لك شيء يليق لكم، انتم انا نقول لك يليق الاعدام، يعدموكم، يليق يكملوا معكم. هذه شوف، هذه تقولها لاي انسان يقول لك انا بلادي راها في خطر. وصلتوا الجزائر وبغيتوا توصلوا الجزائر حيث لا يتحمله العقل. بغيتوا انتم تنوضوا حرب هنا بالجزائر. شوف ليبيا متساومين عليها. شوف سوريا كي ولت بعد ما كانت جنة الله في الارض، شكون حرقها؟ سوريا حرقها الشعب تاعها. نعم اخي، هذه لازم تقولوها ايجابيات للناس. ليبيا شكون قتل القذافي؟ شكون اللي دار كذا؟ صح نقولوا كاع كان ديكتاتوري القذافي، بصح فيها حسابات. الجزائر ما عندهاش ناقه ولا جمل مع ليبيا. الجزائر راها باغيه ليبيا دير رئيسها، دير دولتها، باسكو راها معنا في المنطقه، وحنا ما نحبوش المنطقه نتاعنا ان يكون فيها الخطر، ان يدخل منها السلاح، يدخل منها الارهاب، المشاكل. كل انسان يبغي يراوغ في الجزائر يدخل لك ليبيا، يرفد لك كلاشي، يقعد يقول لك انا با العود، عاود يريح يقول لك اختي كرعيك، حاشاكم خشل الكرعيك وريح. هادو الجزائريين يديروك تحت باطهم ويشوروا انا غيب داعيرة سيدي الاحسن. والله نحتلك، قسما عظما بالله نحتلك. عاودوا رواحكم. حنا شو هادو ما تمكنوا لهمش ولاد الجزائر، لا راهم فينا حنا وحدين مبردعين، ما قارين، ما شايفين، ما يعرفوا، يعني ناس اميين، ناس ما يعرفوش التاريخ تاع الجزائر من الاصل وقع. واستعملوهم ودارهم طعم وراهم يدعموهم ويخلصوهم، ولا مسألة فقر. أن عمر بن الخطاب قال لو جاء الفقر، لو كان الفقر رجل لقتلته. حقيقة بساعة الفقر ما يوصلكش حتى أكرمكم الله تخون وطنك، ما يوصلكش حتى تتعامل مع العملاء. هذا زيتوت وامير ديازاد وكلش، هادو كلهم عملاء، هادو كلهم زريحة فرنسا. هذا امير ديازاد اللي راه مرهب العالم، هذا رواح بلوصي نتاع لاجئ سياسي باسم المخنثين. هذه راه معروفه. زيتوت هذا الشكن كان شوفير في الدبلوماس تاع ليبيا، كان مجرد شوفير يقوتكم من الودنين. فيما تروحوا تبصقوا له في الفم، قاعدين انتوما تيجوا فيه وتزيدوا له في النسبات هكا باش يقعد يتكلم على الجزائر. واش تكلم انت على الجزائر؟ الجزائر راها لاباس، ما عندك واش تكلم عليها انت، البلاد راها غايه. وانا نتمنى ان شاء الله هذا بوانا شنقريحه انه يخدم، انه يوقفوا معاه. سي بوانا هذا خدام، الله يفتح عليه، وخدم بوانا شنقريحه، الشعب راه معك. بكل احتراماتنا والله يطول في عمره. بوانا قايد صالح روح مسكين الله يرحمه. هذه يا خوتي، هذه يعاودوا رواحكم خوتي، هذا المبردعين ولادنا يعنيك الله يهديهم، احنا نطلبوا لهم الهدايه. هذا مكان، هذه وطنك هذه، ونعل الشيطان. خير عمي؟ لاباس عمي؟ الله يحفظك عمي. هذه يا خوتي لازم خويا انا تاني نعرفوا كي نتمشوا، نعرفوا كي نهضروا. درك غير اللي بانت له راه يقول لك اودي الجزائر دارت، الجزائر فعلت، الجزائر كذا، الجزائر كذا. هاو خويا تذكر انت غير السلبيات تاع الجزائر، تذكر غير السلبيات تاع الجزائر، اذكر الايجابيات شويه تاع الجزائر. قول باللي بالجزائر بنات، شيدت، علات، دارت الطرق، سبحان الله العظيم، دارت القطارات، شرت الطائرات، شرت سلاح، شرت. نتوما جايين للجزائر غير من الباب الضيق. هل ترى ما كانش نافذه واسعه تدخلوا بها، تدخلوا معها للجزائر؟
يا جايين انتم للجزائر غير من الباب الضيق. يا انتم واش راكم تخدموا؟ يا انتم خبروني انا واش راكم تخدموا؟ يا اشكون انت الشعب الجزائر راك تخدم كيما هذا اللي راه هز السلاح وراقد في الحداده تاع ليبيا؟ نقول لك حلال لا، حنا ماناش نخدموا كيما راهم يخدموا مساكين الله يطول في عمر جيشنا، قاعدين ديوت تتبعوا فيه كيما العربي زيتوت. يا حاشا العروبه والاسلام، الزبالون نتاع زيتوت العميل الخائن. يا واش كان هذا؟ كان مجرد شوفير في الدبلوماسي تاع ليبيا. قاعد يجي لكم في اللايف وتتبعوا فيه ويتكلم في الشرفاء ويقذف في الشرفاء. اتكلم على الجزائر شويه زيتوت، قول قرتني، قول وكلتني ربتني. سعيت يعني كبرت فيها، قريت فيها، تعلمت فيها. او انت راك تدخل الجزائر غير من الباب الضيق. يا اتكلم هضر كلمه الحق، قول باللي الزوجات تاعي داوها لي في السفاره تاع ليبيا، وراه المشكل علاه تحشم مع زيتوت. قول للناس وجه الحقيقه، وجه الناس واش راها تقول. سبحان الله العظيم. حنا رانا نحكوا لكم هكا اولادنا ان البلاد اليوم راها في خطر، البلاد اليوم راهم يتربصوا عليها العديان، وحنا الوطنيين محلنا خلوهم يتربصوا البلاد. هذه هي. هذا زيتوت ما تبعوش، هذاك عميل تاع الانجلترا وراه في الانجليز. باغي تهدر ادخل الجزائر، نتحداك انك تتكلم، نتحداك انك تتكلم. يا هذه يا خويا قضيه، هذه مساله الدواء اللي راكم ديروا في الكريكيتاج وتكومونتو هذه ما تعطوش الليبيا دواء. يا ناس مهما كانت الظروف راه فيها ليبيا وطنيين، راه فيها ليبيا وطنيين، وهذا الخير، هذا خير الجزائر. حنا ماذا بينا حنا نديروا الخير، وراه المشكل ماذا بينا نديروا الخير. قاعدين انتم واقفين مع امير ديازاد، ما تعرف حتى كي تلبس السروال وقاعد واقف مع امير ديازاد. الشارع تعرفوه انتم امير ديازاد دولة الجزائر ولا ما تعرفوش؟ ما قال لكمش باللي دخلت بدوسي انا؟ يا ادخل مليون، ندخل بدوسي سلام ولدي، دخل بدوسي يعني تاع دوسي يعني تاع الله يقول لك حاجه. ما نقدروش نتكلموا باسكو كاين ناس راهم يتصنتوا فينا، يتصنتوا لنا ويقولوا لنا كاين عائله. سبحان الله العظيم. هذا خبيث وهذا ديوت اللي راكم تتبعوه، وهذا الكلب تاع زيتوت هذا مجرد عميل. يا جماعة القذافي لما كان القذافي حي زيفت له المخابرات تاع ليبيا دولة زوجته من السفارة تاع ليبيا. هذا العربي زيتوت. يا وهذا الفيس كاين تاني هنا راه يخرج الفيس. يا باغي ترد لي انا العشرية السوداء، روح حسب نزار والتوفيق، ما تحاسبش جيش الجزائر. جيش الجزائر حمى الجزائر. يا قاعدين تبغضوا الجيش، تبغضوا الامن، تبغضوا الدرك، لان تعرف علاه الخونه راهم بزاف. الخونه هما اللي يعلموكم باللي نتوما انك تبغض الجندي. يا تحياتي لكل الجيوش تاعنا. وبانا جاي صالح مات راح، ربي يرحمه ان شاء الله، يطول ربي في عمر خوه بانا شنقريحه. الله يطول في عمرك بانا سلام، الله يطول في عمرك بانا شنقريحه. دوك انت الشعب، انت نقي بلادك بيديك، انت روح هز رجال الامن وديهم للسبيطارات، ديهم للجامعات، المؤسسات، الناس اللي راها تتقاضى الرشوه، انت راك تدير الرشوه بيديك. انت راك نعل الله الراشي والمرتشي والسعي بينهم. شعب تاني احنا تاني خسرنا، احنا تاني كما نكون كما يولى علينا يا اخي. يا دوك احنا حصلوا غير بالدوله، الدوله دارت، الدوله فعلت، الدوله كذا. الشعب انت تاني كنت تدير الرشوه، كنت تديها للمسؤول، ماشي المسؤول كان يجي عندك. انا عمري ما شد ديرو كتار يترتب على واحد يقول اعطيني الرشوه، الشعبي هو اللي يترتب على ديرو كتار. سبحان الله العلي العظيم. يا تحياتي لبانا شنقريحه، سلام رتع. تحياتي لبانا شنقريحه. لازم احنا نعاودوا وطننا بيدينا، لازم احنا نوقفوا مع بلادنا بيدينا، ان هذا مصير اجيال راها جايه من بعدنا. احنا بنخموا غير في رواحنا. صارت همومنا بطوننا وقبلتنا نساؤنا وديننا درهمنا، ولا نعبد الله الا في شهر رمضان. وعليك السلام. عميل قاعد يجي فيكم من الودنين كيما الكلب تاع زيتوت. يا صدقوني خوتي والله لا زوج تهدوها لها من السفاره تاع ليبيا. واحد ما قدرش يحميه حتى العرض نتاعه، قدر يحميك انت غدوه. يا هذا العربي زيتوت تتبعوا معاه ب 17,000 تتفرجوه. يا علاه ما تتقوش الله. هضروا شويه ايجابيات على البلاد، قولوا باللي البلاد بنات،
قولوا باللي البلاد طورت. سلام شيخ. قولوا باللي البلاد طورت، دارت صواريخ، دارت طيارات. قاعدين نتوما تجبدوا على البلاد غير من باب الضيق. البلاد ما عطاتكش. شنو ندير لك انا؟ ناض خدم، ناض خدم، ناض خدم. انا ما نلومكش تا، انا نلوم باك اللي ما رباكش احسن تربيه. البردع يا اللي راك تتكلم اليوم في الجزائر. حاشا شعب الجزائر، مانيش نتكلم انا على شعب الجزائر، نتكلم على المبردعين هادو ولادنا اللي راهم يسبوا في البلاد، يسبوا في النعمه تاع البلاد. مازال تشتاقوا النعمه تاع البلاد هذه. اللي ما عجبتهاش الجزائر ديكاج منها خويا. اللي ما عجبتهاش الجزائر ديكاج منها خويا. خرج من بلادنا سيدي. ما عجبتكش بلادنا خويا، يا اسيدي نديروا لك بابور ونزيفتوك لبلادك، ماشي مشكل. اللي ما عجبتش الجزائر راه شور، خرج من الجزائر. قلتش في الجزائر. الجزائر عندها الوطنيين تاعها والشرفاء تاعها. والجزائر عمركم ما تقيسوها ان شاء الله، ما تنقاسش الجزائر، دائما باقيه منصوره باذن الله. فضل من يولي الوطنيين، فضل من يولي رجال الامن ورجال الدرك وجنود تاعنا، قوات البحريه اللي راهم يناضلوا. الله يرحم بينا قايد صالح، الله يرحم بينا قايد صالح. انا اللي خلف ما مات، راه جا خوه سعيد شنقريحه بانا، الله يطول في عمره ان شاء الله. الله يطول في عمرك بانا شنقريحه، والله يسقد لك العقايب ان شاء الله. سلام. نعرفوك باللي راجل بانا شنقريحه، رانا واقفين في صفك ورايحين نموتوا معاك باذن الله تعالى، رايحين نقدموا بزورنا ان شاء الله. اما انتم المبردعين الخائنين الوطن ديجاج من الجزائر. والسلام عليكم. السلام عليكم شعب الجزائر. سمحوا لي كل الصفحات تاعي تاع الفيسبوك سينيالوهم لي ولا تاع الحرام الحركه، لكن نسقدوها ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم.